الخلويه، اليوم تعيش الحريه. الاخوان، غادي نطلقوا ديك الحمامة الخلويه تمشي تعيش الحريه، ما نخليهاش عندي في القريه، حيتاش بزاف الدراري اللي قالوا لي طلقه، حيتاش الحاجة اللي كتكون عايشه حره ما خصهاش تسجن صراحه. فلهذا اليوم غادي نطلقوها، وما كرهتش في هاد ال commentaire اي واحد يخلي شي خريبيشه، المهم كتب شي رقم واحد ولا، المهم باش هاد الفيديو هذا يكون السجنه ونشوفوها فين هي، حيت الاخوان راه ما كتبقاش واقفة مع الحمام هنايا، قليل فين كتكون هنايا، كتمشي تخشى هنايا، بعض المرات كتمشي تخشى هنايا. كما كتلاحظوا معنا، ها هي فين مخشيه، ذكر هو قارقا على البيض ديالو هنا، وهي ها هي فين مخبعه هنايا، خايفانه. زيد اجي، لا بغات تشد دابا هادي. ها هي الاخوان بالدرع باش شبرتها، و هادي نتوه ولا ذكر؟ انا كنقول بحال والو يكون ذكر، من الراس ديالو جاني ذكر، ولكن نتوما قولوا لي واش ذكر ولا نتوه. انا نزيد نزومي على الراس ديالو، ها هو الراس ديالو، انا جاني هذا ذكر، ولكن الله اعلم. المهم اي واحد يشاركنا في commentaire وقلنا واش هذا ذكر ولا نتوه. نخشيها تحت هذا البانيو هذا ونعليلها ونخليها طير direct، حيتاش الا طلقتها هيدا ما نعرف تقدر تكون ما بقاتش كتقدر طير ولا شي حاجه. المهم نخشيوها تحت البانيو ونعليو البانيو ونخليوها طير. جا حليلتي، اج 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 الدرع باش كتشد عبد الله ما بغاتش. اجي راه تمشي تعيشي الحريه، مسخوطه. زيدي، تي ولفتي القرية ولا؟ زيد، اج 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 اج. ها هي شديناها، غادي نخشيوها تحت البانيو ونعليو البانيو باش نشوفوها وهي كطير. نزيد نعليوها هاد شي حاجة خصها علينا، نحطوها بزاف اللعيبة هادي باش نحطوه ونعليو هاديك باش تشوفوا هادشي واضح. هذيك البانيو الاخرى ديالي، شوفوا معنا. سير، واش ما درتي ما والو، ولفتي ولا شاعل خوان ديالي؟ ومشات direct. في الاول صحابلي ما طيرش، ولكن في الاخر علات ومشات direct حتى ما بقاتش كتبان مره. السجن الاخوان، ونشوفوا واش كاين شي زغاليل جداد في هاد السويمينه هادي، حيت بزاف ديال الحمام اللي غادي يفقع. بالنسبة لهاد الزاجل هذا الاخوان ديالي، على ما اظن قريب يفقس، على ما اظن راه ما بقى له والو، حيت انا راه فرقت الابل ديالهم عليهم، حيت هما يفقسوا ان شاء الله قريب. صافي وصافي يا زعل. بالنسبة لهادو الحمد لله، هما هنايا دايرين واحد الزغاليل صغارين، يلا فقسوهم شي 3 ايام دابا، والحمد لله الزغاليل في صحة جيدة. ديالنا عاوتاني هادو ديال هاد الموسم هذا، هادو الاخوان ديالي الام ديالهم والاب ديالهم هو هذا، والصراحة الزغاليل مزيونين، كيطلع الذكر هذا فروخ كيطلعوا مزيونين صراحه. وهذا الفرخ ديالنا الدزاجي الغني على التعريف، اللهم بارك، على الله يطلع دكيوار ونجوجوه بالام ديالو الاندلسيه اللي هي هذه، اللهم بارك وزيد في ذلك. غير غيبرد الجو واحد شوية وغادي نطلقهم تولع فيهم دابا، حيت الحرارة الاخوان ما كنبغيش نطلقهم، باش الحمام في الحرارة خصك ديما تطلقهم، اما في الصباح اما في العشيه. شتيك والله الا تسال، سير طلعي حي، يلا.